السلام عليكم ورحمة الله أخواتي، مرحبا بكم في قناة إيناس. اليوم غادي نوجد معكم إن شاء الله بيتزا فواكه البحر. عندي هنايا البصلة، جوج بصلات متوسطين، عندي هنا الفلفلة ألوان، عندي وحدة من اللون، عندي سوريمي واحد 200 غرام ديال السوريمي، عندي واحد 300 غرام ديال الكالامار قطعته هكا رقيق، و 300 غرام ديال الكروفيت. وهنا للصلصه غادي عندي واحد الراس ديال الثومه، عندي واحد البصيله صغيره بحال هكا، وعندي 4 ديال مطيشات منقيين، واحد 4 ديال المعالق كبار ديال صلصه الطماطم، وعندي هنا لاصوص ديال الليمون او صلصه المحار، وعندي هنايا هذا فرماج مخلط فيه الموتزاريلا والاحمر مخلط، وغادي نزيد معاه شويه الموتزاريلا. هنا غادي ندوزو للعجين. عندي 2 سلايف ديال الدقيق وواحد الخماره حمراء، وعندي هنايا معجونه ديك حبوب فيها 10 غرام، الباكيه فيها 10 غرام، وعندي زلافه ديال الفينو، وعندي واحد البيضه، وعندي معلقه كبيره ديال الزعتر، وعندي نص كاس ديال الزيت قياس العنبه، والماء دافي باش غادي نجمع العجينه ديالي. هنايا عندي واحد المعلقه ديال الزبده، وواحد المعلقه صغيره ديال سنيده، وواحد عفوا ديال الملحه، ومعلقه كبيره ديال سنيده. الزبده عندي هنا معلقه كبيره عامره مزيان. غادي نهرس ديك البيضه. هنا المعجونه غادي نديرها في واحد الاناء بحال هكا، ونزيد عليها شويه الماء دافي، خلطها واحد شويه هكا، دخلت لي مع الماء. هنايا نضيف الزيت، زيت البلديه والزعتر، نخلط المكونات، نضيف عليهم ديك المعجونه، نضيف واحد شويه ديال الماء حسب واحد نص كاس هكاك، واحد شويه وصافي. نضيف الفينو، ونضيف فوق الدقيق، ونضيف ديك الخميره ديال الحلويات. نجمع الخليط بحال هذا الشكل هذا. هنا نبقى نزيد شويه الماء غير شويه بشويه حتى تجمع لي العجينه بحال هذا الشكل هكا. نعجنها شويه. كما راكم تشوفوا العجينه عندي متوسطه، ماشي قاصحه وماشي مرخوفه، عجينه متوسطه. بحال هذا الشكل هذا. نعجنها واحد شويه. غادي نجمع العجينه ديالي بحال هكا، وغادي نخليها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها. الوقت ما نقدرش نقول لكم الوقت بالضبط، داكشي على حساب الجو وعلى حسب حراره المطبخ. هنا في مقله عندي شويه زيت العاديه، ندير فيها ديك البصله، نخليها تشحر، نزيد لها شويه الملحه ما نكترش،
وشويه د الابزار وشويه ديال الخرقوم. هنايا في الكاس ديال الخلاط غادي نطحن المكونات ديال لاصوص، مطيشه والبصله والثوم، وفي واحد المقله غادي ندير الزيت البلديه ونكب عليها ديك مطيشه، نديرها فوق النار، نزيد عليها نص معلقه صغيره ديال الخرقوم ونص معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه كبيره ديال لاصوص ديال الليمون، نخلط المكونات، نزيد عليهم الزعتر على حسب معلقه كبيره مع مراش ديال الزعتر، ونزيد ديك الصلصه ديال الطماطم اولا مركز طماطم وشويه د الملحه، غير شويه، واحد المعلقه مع مرش ديال سكر سنيده، راه ما كتجيش حلوه، سنيده كتوازن الطعم ديال الحموضه ديال الطماطم. هنا في المقله اللي درت فيها البصله، نفس المقله خويت البصله ودرت واحد المعلقه ديال زيت البلديه، درت فيها الفلافل ديالي وشويه ديال الابزار وواحد شويه ديال الملحه، خليهم يتشحروا فوق النار واحد 5 دقائق. الفلفله عندي مشويه ما غاديش تحتاج تطيب بزاف. في نفس المقله غادي ندير شويه الزيت العاديه، نضيف لها الكالامار وشويه الابزار وشويه ديال الملحه، غادي نحركهم هكا نصوتيهم فوق النار واحد 7 ديال الدقائق يدخلهم شويه الطياب. ايوا ونحيدهم. هنا في نفس المقله نضيف واحد شويه ديال الزيت شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار الكروفيت بهذا الشكل هذا، نخليه واحد 3 ديال الدقائق فوق النار بحال هكا صافي ونحيدهم. هنا نمشيو للعجين ديالي، ها هو الضعف الحجم ديالو، غادي ندير الفينو فوق سطح العمل وغادي نجيب واحد شويه ديال العجين بحال هكا على حسب المول، غادي نهز على ما يهز لي المول، غادي نسرحو بهذه الطريقه هذه. الا شفت الوجه يلصق لي شويه نزيد له شويه الفينو في الوجه. كنشكلها على شكل دائره بالحجم ديال المول ديالي، تكون بهذا السمك هذا، ما تكونش غليظه، تكون رقيقه. نجيب المول نرش فيه شويه الفينو ونهز العجينه ديالي بهذا الشكل ونحطها في المول. هذا المول هذا اللي عندي هنا كبير، غادي نتكها هكا بالفرشيطه وندخلها الفران حتى طيب. هنايا المكونات ديالي هما هادو، من بعد ما شحرت كل شيء الا السوريمي، انا غادي نضيف واحد المعلقه ديال الزعتر والفرماج حكيته. هذا هو الشكل ديال العجينه ديالي من بعد ما طابت. انا كنحمرها كامله حتى طيب كامله.
هنا غادي نعمرها. الصلصه ديال الطماطم ديالي ها هي، شفتوا الشكل ديالها والقوام ديالها واعده. غادي ندهن البيتزا ديالي بهذا الشكل هذا. هاد الصلصه كتجي لذيذه في البيتزا. نضيف البصله ديالي من بعد ما طابت، كنرش الوجه ديالها هكا. نزيد الفلافل، وهنا غادي ندير الفرماج. هنا عندي الموتزاريلا بوحدها وهذاك اللي وريتكم، غادي نخلطهم، نعمر مزيان. هي شحال ما كان فيها الفرماج شحال ما تكون بنينه وزوينه. نحرك نحط هكا الكالامار بطريقه عشوائيه. نزيد فوق الكروفيت، ونضيف السوريمي. كتجي بيتزا حسن من المطاعم، حاجه نقيه، عارفين شنو دايرين وعارفين شنو راكو تاكلوا. ونزيد فوقهم شويه ديال الفرماج، ماشي بزاف، غير شيشات هكا، وندخلها الفران. نزيد فوقها شويه زعتر هكا، نحكو بين يديا، نرش الوجه، وندخلها الفران حتى يذوب لي الفرماج. هاهي انا البيتزا ديالي من بعد ما طابت، هذا هو الشكل ديالها، منظر رائع والمذاق اروع. انا نقطع معكم واحد القطعه. هذا هو الشكل ديالها، عجينه رائعه. نتمنى انكم تجربوها، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وهذا فضلا وليس امرا، وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وبلي لايك ديالكم. هذا هو الشكل ديالها، كتجي محمره من التحت ومن الفوق. هذا الشكل هذا العجينه كما راكم تشوفوها كتجي رائعه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.